السلام عليكم. معنا اليوم الأستاذة ماجدة، مترشحة، حصلت معنا على Vertrag في Ausbildung بدولة ألمانيا، مجال التمريض. فصراحة حنا فرحانين ليها ونتمنوا ليها الخير والتوفيق إن شاء الله. بغينا نسولوها ال service ديالنا، يعني كيفاش جاك؟ الحمد لله. السلام عليكم. كنشكركم بعدا على هاد اللقاء وعلى هاد الفرصة اللي تلاقيتم بعد واحد الجهد طويل، واحد الجهد ديال البحث طويل جدا، دام تقريبا عامين وانا من 2024. يعني من 2024 وانا كنقلب، الحمد لله، وتيسرت مع هاد الناس، وكنشكر بزاف السي حمزة والسي خالد على المواكبه ديالهم في هاد الطريق هادي، وشكرا جزيلا. الله يخطيكم زعما لا التعامل كاين زعما ال motivation ديما، الحمد لله. المواكبه هي اهم حاجة في الطريق. انا الانسان بعدا كيحسك انك واحد الانسان اللي متبع معاك المسائل ديالك، شنو كيخصك، شنو هذا، زعما شهادة حق. الله يحفظك، بارك الله. الحمد لله. شهادة بارك الله فيك. يعني عامين انت كتقلبي، déjà بينوك الطريق بانها سهله، déjà قالوا لك في ال centre بانك راكي غادي تسالي، غتاخذي ديك الزبايط ديالك، غادي تلقاي يعني داك الراس، انت قلبتي راسك وما لقيتيش. حيت فاش كتقرا اللغة كتهيئ لك انك صافي غتقرا اللغه، يعني انك صافي راه ال Vertrag راه في اليد ديالك، في ال poche ديالك، ولكن لا، راه ماشي هي هكاك. راه خاص الانسان يبذل واحد الجهد ولايدا وزيد وزيد واحد Bewerbung وداك الشيء. من بعد الحمد لله راه تيسرت معكم وكانت عتبة خير، الحمد لله. شكرا جزيلا، شهادة حق زعما بدون زعما مجاملة ولا من A jusqu'à Z زعما، الحمد لله. بارك الله فيك. من اي مدينة جيتينا استاذه؟ جيتكم الحمد لله من مدينة اكادير. مدينة اكادير، اكادير حتى مكناس باش الاستاذة تاخذ Vertrag ديالها. فهذا كيبقى يعني انجاز محسوب لها اول حاجه، لان خدات الطريق ودارت السبب والكمال على الله. اليوم الحمد لله يعني كتحقق ليها هذا الشيء. وقعت واحد ال domaine عاوتاني اللي بطبيعة الحال انا شاده فيه نيت، رغم ان كاينين domaine ات، ولكن واحد ال domaine الحمد يعني هو اللي جاب. هو اللي جاني. هو اللي جاب. وانا يعني داكشي اللي كتقلب عليه آمنة انت هي به. الحمد لله، يعني داكشي اللي كتقلب عليه هي الحمد لله معنا، يعني هي اللي لقاتو. بالنسبة لل message ديالك الاخير استاذه، اي وحده عندها ال B2 ديالها جديد وعندها stage ديالها في ال domaine وعندها الباك. انا نقدر نقول لاي وحده ولا اي واحد كما كان، سواء فتاة سواء ولد ولا سميتو، هذا الحلم ديالو يبقى مآمن به وما يستسلمش. واللغة راه هي طريق طويله، ولكن ديما الانسان يبذل الجهد، يبذل، ما يبقاش يستسلم ولا يتصنت لكلام الناس ولا داك هذا غير groupe ات. هضره ال groupe، داك الشيء ما منوش. داك الشيء ما كاين حتى شي حاجة منه. شديتي شي حاجة امن بها، والطريق الحمد لله كتامن بها وهي جاية كتسهل. بطبيعة الحال. ماشي شي جاية كتسهل، راه حتى انا راه ديت من ال zéro، راه l'entourage راه ما فيه لا المان لا والو، زعما داك الشيء فهمتيني. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، ما لك الحمد، وجاب الله معكم التيسير. الله يحفظك. وكنشكركم بزاف على هذه الفرصة اللي تلاقينا، وكنتمنى ان شاء الله للاخرين النجاح ان شاء الله والتوفيق، بإذن الله تعالى. ويامنوا، كل واحد يامن بالحلم إن شاء ديالو الله. ويختار العتبة ديالو. الناس الحمد لله بحالكم الثقة، الله الحمد يحفظك. لله. بارك الله فيك. الحمد لله راه بارك الله فيك. جاب الله التيسير. الله يخطيك ولا يحشمنا ان شاء الله. الحمد لله. الله يسلمك. الحمد لله بينا كاع عائلة. ان شاء الله، بارك الله فيك. الحمد لله. الاخ ديالها هو راه معنا ان شاء الله اليوم، فهو تا هو ان شاء الله باذن الله تعالى تا هو ان شاء الله شاف ال service الحمد لله كيفاش الحمد داير، لله. وتا هو راه غادي يلتحق بنا ان شاء الله باذن الله تعالى. إن الله شاء يسهل الله. الامور والله يوفق الجميع ان شاء الله.